بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. حلقتنا عن تفريز وتخزين البامية من السنة للسنة. أول حاجة بنجيب البامية بننضفها كويس، بعد كده بغسلها مرة واتنين وتلاتة لحد ما المية تبقى نظيفة. بعد كده بحطها على مصفى عشان تتصفى من المية بتاعتها خالص. بعد كده ببتدي بقى بعد ما تنشف كده من المية بتاعتها ببتدي إن أنا أقمع البامية. زي ما انتم شايفين باخدها كده لفة دائرية من فوق، بحيث انها تبقى عاملة زي القمع او تبقى عاملة زي كده القرطاس، وباخد الجزء كمان اللي موجود من تحت. دي افضل طريقة لتقميع البامية، سواء كنت هتخزنيها او حتى لو انت هتعمليها بالصلصة او اي حاجة. دي كده البامية بعد ما قمعناها هبتدي ان انا احط اناء على النار واحط فيه مية. اول ما توصل للغليان ببتدي انزل بالبامية. طيب هنا اما حطينا الباميه حسينا ان الميه زي ما يكون بردت شويه كده، هنستنى لما تاخد بس اول غلوه. لو بصينا كده هنلاقي بقى ان الميه ابتدي كده تدخل في الغليان زي ما انتم شايفين بالطريقه دي. هدي كمان هنا تقليبه للباميه بقى كده بتاعتنا، وخلاص كده هطفي النار. عندي بقى اناء حاطه فيه قطع من التلج، وهبتدي ان انا احط فيه كمان ميه، وهبتدي على طول انزل بالباميه من السخنه كده احطها في قلب الميه المتلجه، بحيث ان هي تحافظ لنا على درجه لون الباميه، وتحافظ لنا كمان على الطعم بتاعها اللي مش هيتغير معانا. طبعا انا حطيت هنا في قلب الميه بديها هنا كده تقليبه. تقدري كمان تبرديها تحت الحنفيه، يعني ممكن تحطها في مصفى وتفتحي عليها الحنفيه وتسيبيها لحد بقى ما الباميه تبرد كده خالص. هي كده بقى خلاص هجيب مصفى بعد ما الباميه بردت خالص، حطيتها في قلب المصفى بحيث ان انا اتاكد ان الباميه تتخلص من اي ميه زايده موجوده فيها. كده بقى خلاص كده الباميه بتاعتنا كده صفت الميه بتاعتها اهي زي ما انتم شايفين. هبتدي ان انا بقى احفظها في قلب اكياس التلاجة. هجيب بقى كده كيس من اكياس التلاجة، هبتدي ان انا افتحه واحط فيه الكميه اللي هتكون مناسبه للطبخه بتاعتي بالظبط. يعني ما تزوديش في كميه الباميه اللي هتحفظيها في قلب الكيس بحيث ان انت تاخدي الكميه وترجعي ترجعيها تاني، لا. احسن حاجه ان انت تاخدي على قد الطبخه بتاعتك بالظبط. هبتدي ان انا كده ابططها واخرج الهواء كده خالص، وبعد كده ببتدي ان انا اقفل الكيس. هنعمل كل الأكياس اللي معاكِ بنفس الطريقة، أهم حاجة بس إن أنتِ تطلّعي الهوا من الكيس، وبعد كده تبتدي إن أنتِ تلزقيه كده بأي لاصق كويس، وبعد كده تحطيه في قلب الفريزر. صدقيني لو عدّى عليها السنة بتبقى زي ما هي كده بخضرها والطعم بتاعها حلو. أحسن طريقة لتفريز البامية هي الطريقة دي، لإنها بتحافظ على درجة اللون وبتحافظ على الطعم بتاعها. أتمنى يكون الفيديو عجبكم، ولو عجبكم اللايك والشير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.